نظن مباراة وين ضيعنا كثير من فرص، ما كناش مركزين امام المرمى. ان شاء الله المباراة الجاية ان شاء الله نعاودوا ونفرحوا الشعب تاعنا ان شاء الله. يوسف، الارضيه، الحراره؟ bien sûr كانت كاينه حرارة ورطوبه، mais لعبنا 11 ضد 11، دروك ما نحصلوش في الحرارة وكل شيء. حنا ما كناش مليح، ضيعنا كثير من الفرص. ان شاء الله les matchs الجايين ان شاء الله نفوزوا بهم ونفرحوا الشعب تاعنا ان شاء الله. الجزاء يوسف، ضربه. oui، كان ضربه جزاء وين الحاكم ما فهمتش كيفاه ما رجعش الفار، وين ضربه الجزاء كانت واضحه، وين قدمت كره وهو ضربني، mais معليش، ان شاء الله احنا نعاودوا في les matchs الاخرى ان شاء الله.